طبعا يعني قريبا راح اصير لكم جقر ابو التزوير. من اول شغله. شد ابن القحبه جقاره، طقيت العار بطيز امك، انا ابوك لا ابو العمارة، طقيت العار بطيز امك، طلع من طيز امك السيارة، شرد ابلع. شوفوا شوفوا شلون شرد شباب. مقلوب راصر بي والله خنيث. باله يا قلبي هنا اقول له اصعد باله. هاي جقاره ابو التزوير. اصعد والله عيب عليك، يعني بقلوبك واحصر بيك زلمة قندره واللي مسوي لهم فرقه. ما قدام التصوير يا قلبي باو. والله عاوي. هذا باو هذا حسابات خاف ينكر. هنا يقول له اصعد، صعدت له شو اسمع صوته. ابن القحبة صار لي ساعة اشد عليه بدون مصور. ابن القحبة لو ما اسوي بك مو افلام تركية حتى هندية. يلا شاد انت ماكو مصور شلون والله يا قلبي شرد. ابلع على قدك امك تناكي وعلي بقروبك واحصر بيك زلمة زربه. هذا حسابه ولا؟ ابن القحبة ابلع على قدك.